صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، والماء والزهر معا مع سهر لحظ المقل. وأنت يا سيد لي وسيدي ومولى لي، فكم تيمني غسيل عقيق لي، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل. فقال لا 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 فقد غدا مهربلين، وخود مالت طربا من فعل هذا الرجل. فولولت وولولت ولي ولي ويل لي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهيوة كالعسل، شممتها بأنفي أسك من القرنفل. في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي، والعود دندن دنني وطبل طبطب طبلي. شوا شوا وشاهش على ورق سفرجلي، وغرد القمر يصيح مللا في مللي. ولو تراني راكبا على حمار أهزلي، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل. والناس ترجم جملي في السوق بالقلقلل، والكل كعكع كعكع خلفي ومن حويللي. لكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم لي، أجر فيها ماشيا مبغضدا للذيل. أنا الأديب الألمعي من حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل.